يا رب اجعلنا على الدوام من أهل الحلال، واجعلنا من أهل المحبة ومن أهل القرب، واجعلنا يا ربنا نتحرى القرب منك بتحري الحلال، وجنبنا يا مولانا أن تدخل نفسنا فتوهمنا بأننا إذا جلدنا أنفسنا كنا قريبين منك. اجعلنا من أهل الاتزان لنذوق حلاوة شهد الإيمان. يا رحمن يا رحيم يا أكرم الأكرمين، من علينا برحمتك وبجودك وبسعة الأرزاق يا رب العالمين.